وفرحانين، الشباب فرحان، يقول لي انا قيدت على شنو؟ على دخلان تونس في حيط، على شنو قيدت؟ الناس باش تشارك سي طارق في الانتخابات المجلس التاسيسي، عليه؟ نشارك على خبز الجاتو باش ناكلها في ظهركم؟ ما نشاركش. المجلس التاسيسي باش يكون الكارثة لتونس، باش يكون يندم العباد في بن علي، في وجود بن علي. والله العظيم اذا كان تصير المهزلة هذه تاع المجلس التاسيسي، التونسي ايا كان لما يخرج يقول الله يرحم والدين بن علي. الناس هذوما الطبقة السياسية معارضة لبن علي، بن علي كان يخدم بهم، جاوكم من بعد 14 جانفي قالوا لكم احنا المنقذين، هما لا عملاء بن علي، كلهم خدموا مع بن علي. وعلى هكا عبد العزيز بن ديان ما نجموش يحاكموه، كان يحاكموه قلت لكم شكون كان يجيب حذاه بالليل يتعشى ويقبض من عنده. فيقوا، باش يهزونا للهاويه، باش يهزونا الحرب اهليه، باش يهزونا ناكلوا بعضنا، باش يهزونا للفقر. فما خيوط قاعدة تلعب باللوطه، خيوط كبيرة، والسياسة كلها خيوط. وانا ننصحكم كان تحبوا توليوا تقراوا السياسة ابعدوا على التمثيلية اللي صايرة. وريتوهم الكل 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 على بعضها. لما تفهم وانهم جاوا وراء بن علي وسرقوا لكم حاجة ملككم اسمها ثورة، وقتها ترون يا نويل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.